السلام عليكم. عجيب ان التلميذ ديال البكالوريا حاليا ما كيعرفش يجاوب على جملة مفيدة بالانجليزية، وما كيعرفش يجاوب على سؤال مقالي في الاجتماعيات من الثقافة العامة، وهو عنده المصدر ديال المعلومة متوفرة الآن. نفترضوا هاد التلميذ cinquième sixième ال bac، جمع راسو غير في الباك، مصدر المعلومة متوفر، اليوتيوب، الانترنت، ملخصات، كلشي كاين، والتلميذ ما كيقدرش يجاوب على شي حاجة. يعني شي حاجة كاينه، راه ما هادشي راه pas normal، هادشي راه ماشي normal. واش شي حاجة في الماء؟ واش اتاي اللي كنشربو ماشي هو هذاك؟ واش المهم هادشي غنشوفو في الفيديو الجاي غدا. خصنا نتعلمو كذلك نصفيو النية، تصفية النية. باش تصفي نيتك، ملي كتصفي نيتك كلشي كيزيان قدام عينيك، كلشي كيزيان، حيتاش كتولي، حيتاش كل واحد فينا عنده حقيقة، عين باش كيشوف، شي كيشوف بالخضر، شي كيشوف الاحمر، شي كيشوف بنفسجي، شي كيشوف بالزرق. كل واحد والعين ديالو. العين ديال النحلة ماشي هي العين ديال المش، ماشي هي العين ديال الكلب، ماشي حتى في بنادم. العين بالنسبة لينا هي الحقيقة. الحقيقة ديال كل انسان كتختلف من شخص لشخص ومن فتاة لفتاه. شخص، ملي كنقول شخص راه جامع الذكر والانثى. الحقيقة شي حاجة اللي كتختلف، والنية هي اللي كتخليك كتبع الحقيقة ديالك بصدق وباخلاص وبرغبه في تحقيق الاهداف. هاد النية، هادي النية، donc داكشي علاش مول النية ما كيخيبش، وحتى الا دار اخطاء كيكون دارهم عن غير قصد وما كيتعاقبش عليهم. حتى الا كان العقاب ما كيكونش شي عقاب قاسي بينه وبين ذاته، ولا الا كان قانوني. donc مول النية ما كيخيبش. تحياتي، نتشوف في فيديو.